السلام عليكم حبايبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جودي لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض شنطه شكلها حلو جدا بغرزه جديده، ان شاء الله تعجبكم. تعالوا نبتدي نقول بسم الله. انا هشتغل بخيط مكرميه سلسله. ينفع تشتغلي بخيط مكرميه مصري وخيط مكرميه فرنساوي رفيع ده، بس تشتغليه على فتلتين. تمام. وينفع طبعا تستخدمي خيط الخيش، هتبقى حلوه قوي برضو، استخدميه على فتلتين. هنبتدي نقول بسم الله. بس لو اول مره بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناه وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت تقولي لي رايك ايه في الفيديو بعد طبعا ما تشاهدي الفيديو، ولو عجبك بس يا ريت تعملي لي لايك دلوقتي. تمام. هنبتدي ونقول بسم الله. هبتدي اشتغل الخيط ده على ابره 3.5 لان الخيط سمكه مش تخين قوي. اهم حاجه يكون الخيط سمكه متوسط او رفيع. تمام. هنبتدي نعمل 16 سلسله. اول حاجه هنعمل عقده بدايه، وبعد كده نعمل 16 سلسله. 1 2 3 4. دول كده 16 سلسلة. بعد كده هنرتفع كمان سلسلة وهنلف الشغل بتاعنا، في الخلف اهو في ظهر السلسلة في حلقات هندخل فيها. هنسيب بس اول واحدة معانا دي هنسيبها، وهندخل في اللي بعديها على طول. هنسيب دي وندخل هنا نعمل غرزة حشو. واللي بعديها على طول اهي. هنا في الحلقتين بتوع قدام ملناش دعوة بيهم. في الخلف كده في نص دايرة هندخل فيها، ناخد لفة ونخرج، وناخد لفة ونخرج، نعمل غرزة حشو. بعد كده هنروح للي بعديها برضو ونعمل غرزة حشو. انا كده اشتغلت كل الغرز بغرز الحشو. تمام. هنبتدي بعد كده نرتفع سلسلة ونلف الشغل بتاعنا ده ظهر الشغل اهو، وهنشتغل تحت الحلقتين بغرزة الحشو. هندخل برضو تحت الحلقتين في الغرزة اللي بعديه اهو ونعمل غرزة حشو، واللي بعديها. هكمل السطر كده برضو، هدخل كل حلقتين هدخل تحتيهم وهعمل غرز حشو لحد ما اعمل 16 غرزة حشو. انا كده خلاص عملت 16 غرزة حشو. عايزين نرتفع دور كمان. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل بتاعنا، وهنشتغل تحت اول حلقتين بيقابلونا هنا هنشتغل غرزة حشو، وهكذا هفضل شغالة الدور ده كله. هشتغل باقي 16 غرزة. انا كده اشتغلت 2 هيبقى معايا 14، ولما اوصل لاخر الدور هرتفع سلسلة وهكمل وهكذا لحد ما اطلع قطعة تعمل معايا 20 سنتيمتر. هرجع اقول لكم انا عملت كام دور. انا كده وصلت عملت 30 سطر. وصلت القطعة طولها 20 سنتي. 20 سنتيمتر. تمام. بس كده هنبتدي نفصل الخيط بتاعنا. بعد كده هنجيب القطعة بتاعتنا دي من المنتصف كده، هندخل نعمل غرز حشو. هنبتدي نشتغل من هنا. هنجيب الخيط ندخله كده الاول، وبعد كده نرتفع سلسلة. الخيط ده هنشتغل عليه، فهنخليه ورا كده في الخلف بس تحت الغرز عشان نشتغل عليه. تمام. وهندخل في الغرزة اللي بعديها على طول هنعمل غرزة حشو، والغرزة اللي بعديها برضو هنعمل غرزة حشو.
كده فاضل اخر غرزة معانا في السطر، واخر غرزة دي هشتغل فيها غرزة حشو، سلسلة، والسلسلة دي هحط فيها علامة، بعدين في نفس المكان تاني غرزة حشو. اشتغلنا غرزة حشو، سلسلة، غرزة حشو، وعلمنا السلسلة بعلامة علشان بعد كده نعرف ان هي دي سلسلة، وهنشتغل برضو فيها تزايد. تمام. هنبتدي هنا بقى نشتغل في الجنب ده كله بغرز الحشو. هندخل هنا في اول مكان بيقابلنا هنعمل غرزة حشو، وهنا في نص دايرة اهي دي هندخل فيها نعمل غرزة حشو، وبعدين هنا في الشكل ده كده بلاش ندخل هنا، لو دخلنا في القطعة الواسعة دي المكان الواسع ده هتوسع معانا اكتر. احنا بناخد اول خيط بالشكل ده كده، وفي الخلف برضو زيه خيط، وبنسيب واحدة اللي هي دي شايفينها دي بنسيبها ما بندخلش فيها، وهنعمل غرزة حشو بالشكل ده كده. ما وسعتش معانا، لو كنا خدنا الخيط ده معاها كانت وسعت اكتر والفتحة كانت بانت يعني. بعد كده هندخل هنا في النص دايرة دي وهنعمل غرزة حشو، وهنا هندخل فيه غرزة امامية، فتلة امامية وفتلة خلفية، وهنعمل غرزة حشو. انا هكمل الدور ده كله بغرز الحشو لحد ما اوصل هنا ونرجع مع بعض. كده اكون اشتغلت السطر كله، وفاضل معانا اخر غرزة في السطر اللي هي دي هنبتدي نشتغل فيها دي اهي غرزة حشو، سلسلة، والسلسلة هنعمل فيها نحط فيها علامة عشان دي اللي هنرجع نتزايد فيها، وبعد كده هنشتغل تاني غرزة حشو. بعد كده هنشتغل غرز حشو تحت الغرز دي كلها، وهنيجي هنا برضو هنعمل غرزة حشو، سلسلة، غرزة حشو. اخر غرزة هنشتغل فيها غرزة حشو، سلسلة، وبعد كده غرزة حشو، وهنشتغل هنا برضو بغرز الحشو، وهنعمل برضو هنا غرزة حشو، سلسلة، غرزة حشو، وهنكمل لحد ما نوصل هنا. انا كده برضو اشتغلت السطر كله بغرز الحشو زي ما انتوا شايفين كده، واخر غرزة معانا اللي هي اخر غرزة في السطر اللي هي الزاوية هنشتغل فيها غرزة حشو، سلسلة، غرزة حشو. ادي غرزة حشو، وبعد كده هنرتفع سلسلة ونعلم السلسلة دي، وهنشتغل في الغرزة اللي بعديها برضو غرزة نفس الغرزة قصدي في نفس الغرزة غرزة حشو اهو، نفس الغرزة اشتغلنا فيها غرزة حشو، سلسلة، غرزة حشو. هنكمل هنا بقى لحد ما نوصل لأول غرزة ابتديناها في السطر. كده انا خلصت الغرز كلها، ودي كانت ارتفاع ما كانتش غرزة، بس هنيجي هنا عند اول حلقتين معانا بالشكل ده هنعمل غرزة حشو، وهنحط في غرزة الحشو دي هنحط علامة. بعد كده هنبتدي نشتغل غرز حشو لحد ما نوصل للعلامة بتاعتنا.
طبعا احنا معلمين كل الجوانب بتاعتنا، الجوانب دي اللي احنا هنتزايد فيها. تمام. هنيجي هنا الغرزة اللي عليها اللي فيها اللي جاية على طول دي فيها العلامة، هنشيل العلامة بتاعتنا وهنحط غرزة حشو ونرتفع سلسلة ونحط العلامة في السلسلة، وفي نفس المكان برضو غرزة حشو. نقفل العلامة بتاعتنا وهنكمل غرزة حشو لحد ما نوصل هنا، وهنحط هنا في المكان اللي فيه العلامة ده هنعمل غرزة حشو سلسلة، غرزة حشو وتعلمي السلسلة عشان هترجعي الدور اللي بعده تتزايدي فيها، وهكذا هعمل كده 3 ادوار. ده دور، هرتفع دور كمان وارتفع دور 3 ادوار، وهنرجع نكمل مع بعض كده حبايبي. انا خلاص اشتغلت ال3 ادوار بتوعنا. دور اهو، ده اول دور تزايد، تاني دور تزايد، وده تالت دور تزايد. بس هما 3 ادوار اللي هشتغل، 1 2 3. وبرضو الجنب ده اهو 1 2 3، 1 2 3، 3 ادوار تزايد. بس بعد كده هنمشي بقى على كل غرزة هندخل فيها غرزة واحدة بس. ده كده بداية دور، هعمل غرزة حشو. انا مش بقفل بمنزلقة، انا ماشية حلزوني، وفي نفس المكان ده برضو هرجع احط العلامة، لان دي اللي بتعرفني بداية الدور ونهايته. وبعد كده هشتغل غرز حشو تحت كل حلقتين، هشتغل غرزة حشو. هنا العلامة دي اللي احنا بنعمل فيها تزايد، هشيل العلامة دي خلاص مش هحتاجها تاني، وهشتغل في المكان ده غرزة واحدة بس. انا كده عايزة جسم الشنطة يطلع معايا، اشتغل فيها غرزة واحدة، والغرزة اللي بعديها على طول برضو غرزة واحدة. وبرضو لما اوصل هنا هشيل العلامة وهشتغل غرزة واحدة في ال4 اركان. خلاص انا مش عايزاها اتزايد تاني، انا هطلع بجسم الشنطة. فاهمين كده انا قصدي ايه؟ كده دي اخر زاوية معانا، هنشيل العلامة بتاعتها وهنشتغل غرزة واحدة بس مكان العلامة، وهننتقل على الغرزة اللي بعديها على طول ونعمل غرزة حشو. وهكمل لحد ما اخلص الدور بتاعنا. الدور بتاعنا بينتهي عند العلامة اللي جاية دي هنا. هنشيل العلامة دي وهنبتدي دور جديد ونعمل غرزة حشو ونحط العلامة تاني، علشان العلامة دي هي اللي بتحدد لنا الدور بتاعنا. تمام كده. هفضل اشتغل كل غرزة فيها غرزة واوصل هنا عند العلامة واشيلها، وهكذا لحد ما اوصل ل9 ادوار كمان. انا عملت هنا كده 4 ادوار، هشتغل عليهم كمان 8 ادوار. انا هشتغل توتال كله 12 دور، 3 تزايد و9 من غير تزايد. تمام. هكمل لحد ما اوصل كمان 8 ادوار ونرجع نكمل مع بعض كده حبايبي. انا ارتفعت 8 ادوار، ارتفعت ادي 1 2 3 تزايد اهو، 1 2 3، وبعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9، كده توتال كله 12 دور. زي ما انتوا شايفينها حلوة جدا ومتماسكة. دي كده جزء القاعدة وجزء من الشنطة.
بعد كده هنبتدي بقى الغرزة بتاعتنا. هنبتدي نشيل العلامة دي ونحط هنا غرزة حشو في اول غرزة، وبعدين نحط العلامة برضو بتاعتنا تاني، وهنرتفع سلسلتين. ادي 1 2، وهناخد لفة كده وهنسيب اول غرزة وتاني غرزة وهندخل في تالت غرزة، نعمل عمود بلفة، سلسلتين 1 2، وفي نفس المكان برضو عمود بلفة. بحيث نعمل حرف الفي بالشكل ده كده. تمام. بعد كده هنرتفع سلسلتين، ادي 1 2، وهنسيب 1 2، وتالت واحدة هنعمل فيها غرزة حشو. وبعد كده نرتفع سلسلتين وناخد لفة، واول غرزة هنسيبها، تاني غرزة هنسيبها، وتالت واحدة هندخل فيها نعمل عمود بلفة، سلسلتين في نفس المكان عمود بلفة. بعد كده نرتفع سلسلتين، ادي 1 2، هنسيب اول غرزة، تاني غرزة، التالتة هنعمل فيها غرزة حشو بالشكل ده كده. بعد كده هنرتفع سلسلة 2، هناخد لفة، اول غرزة هنسيبها، تاني غرزة هنسيبها، تالت غرزة هندخل نعمل عمود بلفة، سلسلتين في نفس المكان هندخل نعمل عمود بلفة، ونرتفع سلسلتين ونسيب 1 2، والتالتة هنعمل فيها غرزة حشو. تمام. انا هكمل لحد ما اوصل هنا ونرجع مع بعض. كده حبايبي انا خلاص خلصت الدور كله زي ما اتفقنا بالشكل ده، زي ما انتوا شايفين كده. ما تنسوش السلسلتين اللي ما بين كل مجموعة ومجموعة، عشان دي مهمة جدا. خلاص كده هنبتدي نقفل الدور بتاعنا. هنا كانت اخر مجموعة معايا في السطر اهو. هنسيب عملنا ارتفعنا سلسلتين، هنسيب طبعا غرزتين اهم هما اللي باقيين. هنشيل العلامة بتاعتنا دي كده وهنعمل مكانها غرزة منزلقة. وبعد كده الغرزة اللي بعديها برضو هندخل نعمل غرزة منزلقة، واللي بعديها برضو غرزة منزلقة، وتالت واحدة اللي هي بتاعة العمود دي برضو هنعمل فيها غرزة منزلقة. بعد كده هنيجي على العمود اللي هنا ده، شايفينه اول عمود معانا، هناخد لفة وهنيجي على اول عمود ده، هنشد الخيط كده يعني الغرزة دي تبقى معانا واسعة بالشكل ده، وهناخد لفة وهندخل نعمل نبرزه لقدام كده وناخد لفة ونخرج. ادي كده اول لفة، ناخد لفة ونخرج، ادي كده تاني لفة وهناخد لفة وندخل، ناخد لفة ونخرج. كده احنا عملنا 3 مرات ب6 حلقات، ادي 2 4 6 من غير الغرزة الاساسية اللي معانا. هناخد لفة ونخرج منهم كلهم ما عدا دي، وبعد كده ناخد لفة ونخرج من الاتنين اللي على الابرة. هنيجي بقى هنا للسلسلتين، في هنا سلسلتين اهم، هنعمل عليهم 3 عمود بلفة. ادي اول عمود، تاني عمود، تالت عمود. بعد كده هنعمل سلسلة، وبرضو في نفس المكان هنا هنعمل 3 عمود بلفة.
انا كده عملت 3 عمود بلفة سلسلة 3 عمود بلفة. تمام. هنيجي هنا بقى على العمود التاني ده وهنعمل برضو نفس الغرزة اللي عملناها هنا. هناخد لفة وندخل بالشكل ده كده. ادي 1 2 3. هناخد لفة ونخرج من 6 حلقات ونسيب ال7 اللي معانا دي، وبعد كده هناخد لفة ونخرج من الاتنين دول سوا. هنشد الخيط بتاعنا كده شوية، وهنيجي هنا هنتخطى طبعا السلسلتين وغرزة الحشو سلسلتين هنتخطاهم، مش هنعمل عليهم حاجة. هنيجي هنا على العمود ده ونعمل بالظبط زي ما عملنا، هنكرر الغرزة بتاعتنا دي تاني. تمام. ناخد لفة وندخل دي كده 3 لفات، وهناخد لفة ونخرج من ال6 حلقات دولت، وناخد لفة ونخرج من الحلقتين دول، وبعد كده على السلسلتين دولت هنعمل 3 عمود بلفة سلسلة 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3، وهنعمل سلسلة وهنعمل تاني 3 عمود بلفة. تلاتة عمود بلفة سلسلة 3 عمود بلفة. بعد كده هنعمل برضو على العمود اللي هنا ده نفس الغرزة بالشكل ده. 2 3. هناخد لفة ونخرج من 6 حلقات ونسيب حلقتين، وهناخد لفة ونخرج من حلقتين. بقت الغرزة معانا بالشكل ده. بعد كده برضو هننتقل على الغرزة اللي بعديها. كده حبايبي انا خلصت الدور كله زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. هنبتدي بعد كده نقفل الدور بتاعنا بغرزة منزلقة. هنا في اول غرزة بتقابلنا هنا شايفينها، ادي اول مجموعة احنا عملناها. في هنا كده اول غرزة منزلقة هنقفل فيها برضو بغرزة منزلقة. تمام. بعد كده هنبتدي نمشي منزلقة لحد ما نوصل للسلسلة اللي هنا دي. احنا هنا عاملين 3 عمود بلفة سلسلة 3 عمود بلفة. هنقعد نمشي منزلقة لحد ما ندخل هنا ما بين ال3 عمود بلفة. ادي تاني منزلقة 3 4 وهندخل هنا 5. تمام. هنبتدي بعد كده نرتفع سلسلة ونعمل في نفس المكان ده غرزة حشو ما بين ال3 عمود بلفة وال3 عمود بلفة. هنعمل غرزة حشو ونرتفع سلسلتين، وهنيجي هنا ما بين المجموعة دي والمجموعة دي هندخل بالشكل ده كده هنا ونعمل عمود بلفة سلسلتين، وفي نفس المكان هنا عمود بلفة. وبعد كده نعمل سلسلتين ونيجي هنا ما بين ال3 عمود دول وال3 عمود في سلسلة اهو. هندخل هنا نعمل غرزة حشو.
احنا كده بنكرر اول دور عشان نرجع نشتغل عليه المجموع اللي هو حرف في وغرزة حشو. تمام. بعد كده هنرتفع سلسلتين وهنيجي ما بين المجموعتين كده هنا ونعمل عمود بلفة، سلسلتين، عمود بلفة. وبعد كده هنرتفع سلسلتين، ادي 1 2، وما بين التلاتة عمود بلفة هندخل هنا نعمل غرزة حشو. كده حبايبي انا خلاص خلصت الدور كله زي ما انتوا شايفين اهو، حرف الفي، غرزة حشو، حرف في، سلسلتين زي ما اتفقنا بالظبط اهو. ودي كانت اخر حاجة معايا في الدور. عملنا حرف الفي وارتفعنا سلسلتين، وهنيجي هنا عند غرزة الحشو دي وهنعمل غرزة منزلقة، وهنمشي بغرز المنزلقة لحد ما نوصل لأول عمود. عندي غرزة 2 وهنوصل للعمود بتاعنا اهو، وهنبتدي نشتغل الغرزة بتاعتنا اللي هما هنشد الخيط ده شوية وهنعمل 3 لفات. اخدنا لفة هندخل كده 2 ادي 3، معانا 7 حلقات على الابرة. نسيب الغرزة دي وهناخد لفة نخرج من 6 حلقات بس، هيبقى حلقتين على الابرة، هناخد لفة ونخرج من 2. وبعد كده جوه حرف الفي في هنا سلسلتين اهم، هناخد لفة وندخل نعمل عمود بلفة، تاني عمود بلفة، تالت عمود بلفة. بعد كده هنرتفع سلسلة، وبعد كده هنعمل في نفس المكان 3 عمود بلفة تاني، 1 2 وادي 3. تمام. بعد كده هنعمل برضو هنا نفس الغرزة دي، ادي 1 2 3. هناخد لفة ونخرج من 6 حلقات وهنسيب 7 معانا، وهناخد لفة ونخرج من الحلقتين الباقيين. تمام. هنروح على حرف الفي اللي بعد كده وهنعمل برضو نفس الغرزة. انا هكمل لحد ما اوصل لحد هنا كده حبايبي. انا خلصت الدور برضو، ادي تاني دور اهو. زي ما انتوا شايفينها بالشكل ده كده، ده كده نهاية الدور بتاعي. هبتدي اقفل بغرزة منزلقة هنا في اول غرزة بتقابلني اهي، وبعد كده هنمشي بغرز منزلقة اول 3 عواميد، وبعد كده نرتفع سلسلة وهنعمل غرزة حشو. هنرتفع سلسلتين، ادي 1 2، وهنيجي ما بين المجموعتين دول هنا كده وهنعمل حرف الفي بتاعنا، عمود بلفة، سلسلتين في نفس المكان، عمود بلفة، وهنعمل سلسلتين، وهنيجي هنا ما بين ال3 عواميد دولت نعمل غرزة حشو ونرتفع سلسلتين، وهنيجي ما بين المجموعتين كده ونعمل عمود بلفة، سلسلتين، عمود بلفة، ونرتفع سلسلتين ونعمل هنا ما بين ال3 عواميد دول و3 عواميد دول بنعمل غرزة حشو سلسلتين، وهكذا لحد ما اخلص واجي هنا واقفل هنا بغرزة منزلقة، وهنعمل منزلقة لحد ما نوصل للعمود ده، وهنعمل بقى المجموعة بتاعتنا ونمشي مجموعات، والدور اللي بعده هنعمل نفس الدور اللي احنا بنعمله كده، وهكذا لحد انا ما اوصل بجسم الشنطة المطلوب، وهرجع اقول لكم انا عملت كام سطر.
كده حبايبي انا وصلت للمرحله دي، انا اشتغلت 11 دور. هتعديها من الوحده اللي انت عاملاها. انا مثلا هعد من هنا، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 شكل من ده هيعمل معاكي 22 دور، يعني الدور العادي اللي احنا بنعمل فيه حرف الفي ده، والدور اللي احنا بنشكل فيه الوحده بتاعتنا. خلاص تمام كده، بقت شكلها كده، شكلها حلو جدا زي ما انتوا شايفين كده. مش عارفة الغرزة باينة ولا لا، بس هي في الطبيعة شكلها احلى كتير من الفيديو. المرحلة اللي جاية بقى هنبتدي، ده اخر دور معانا. هنبتدي نمشي منزلقة لحد ما نوصل لحرف الفي ده. هنمشي هنا منزلقة كده، 2 3، وهندخل هنا جوه حرف الفي 4. هنرتفع 3 سلاسل، 1 2 3 بمثابة عمود، يعني ده كأنه عمود بلفة. وهنعمل جوه حرف الفي ده 5 كمان على ده، يبقى معانا 6 عمود بلفة. 2 3 4 5 كده بقوا معانا 6 عمود بلفة. احنا كان معانا 3 سلاسل دولت واشتغلنا جنبها 5 عمود بلفة، بقوا كده 6. هننتقل على طول لحرف الفي اللي جاي، مش هنشتغل اي حاجة هنا. هنيجي هنا على حرف الفي اللي جاي ده ونشتغل برضو فيه 6 عمود بلفة. هنروح برضو لحرف الفي اللي جاي وهنعمل برضو 6 عمود بلفة لحد ما نخلص الدور ونوصل لحد هنا. كده حبايبي خلاص الشنطة خلصت، فاضل بس ان احنا نركب لها اليد. بصوا هي واسعة قد ايه من جوه، واسعة جدا، وغرزتها شكلها حلو قوي، وهي الشنطة كلها شكلها حلو جدا. ينفع تعملي لها كبسولة من هنا كده، وتركبي لها اي شنطة كروس، تعملي هنا حلقتين سهلة الفتح وتركبي لها اي يد بحبل لاسيه زي ما انت حابة. انا هركب لها يد، مش هطول عليكم الفيديو، هعملها فيديو لوحده وهنزله لكم بعد الفيديو ده ان شاء الله. انا ركبت لها اليد دي شكلها حلو جدا. اليد دي هعملها فيديو زي ما قلت وهنزله لكم ان شاء الله بعد الفيديو ده. شكلها حلو جدا وعمليه جدا وواسعه جدا جدا من جوه.